مرحبا بكم في حصة جديدة من برنامج داويني من كلينيك الجزائر في عنابة. معكم دكتور روباش. اليوم راح نحكيو على الكلى، نحكيو على الفشل الكلوي و essayer ensemble de comprendre الكلى وش هما الوظائف تاعهم، كيفاش الانسان يوصل باش يولي عنده فشل كلوي، ولا دي فوا يوصل روحه للاسف باش يولي عنده فشل كلوي. الور الكلى هما زوج من الاعضاء متواجدين في البطن في الخلف، اساسيه للحياه، يعني المعيشه بلا بهم مستحيله. في غضون سمان الموت راح يكون مصير حتمي. يصيروا وظائف كبيره ومتعدده في جسم الانسان. اول وظيفه يصيروها هي ضبط ضغط الدم، لانه لي زارتير رينو سون دو غرو كاليبر، ولي ران يقدروا يتحسوا من التغيرات في ضغط الدم بافراز هرمونات، منها لارينين اللي تدخل في السيستم رينين انجيوتنسين، ولا مع دوطر اورغان اوسي، مع اعضاء اخرى لافراز الكاليكريين. الوظيفه الثانيه هي الكالسيتريول، افراز الكالسيتريول اللي يعد هرمون اساسي بالنسبه لميتابوليزم فوسفوكالسيك، سافيدير التركيبه تاع الكالسيوم وتاع الفوسفات في الدم وفي العظام. الوظيفه الثالثه هي وظيفه التصفيه، لانه التعاملات الخلويه في جسم الانسان تفرز سموم، لي ديشي ازوتي، اليوري، الكريا، الادويه اللي يتناولها الانسان وسي لازم تتصفى. اون بارتي تتصفى من لي ران، اون بارتي تتصفى في لو فوا، في الكبد. الور الفشل الكلوي هو عدم قدره لي ران على انجاز الوظائف هما، ومن هنا نلاحظوا انه في الفشل الكلوي راح يكون عندنا ارتفاع في ضغط الدم نتيجه تراكم السوائل في الجسم. ارتفاع ضغط الدم هذا قادر يؤدي الى دي باثولوجي تشارج، لي زودام، انتفاخ الجسم، كما يمكن ملاحظه ايضا لي زوابي، يعني كما نقولوا احنا الماء في الكلاوي. انواع الفشل الكلوي، كاين فشل كلوي حاد وكاين فشل كلوي مزمن. الفشل الكلوي الحاد هو التوقف المفاجئ في الفلتره الكلويه، يعني لا فلتراسيون غلوميرولار راح تكون عندنا اون ديمينيسيون في لا فلتراسيون، وهي حاله استعجاليه ولازم لها اون بريز ان شارج urgente justement باش نبريفنيو les pathologies de surcharge, les OAP ou là les troubles du rythme qui peut être fatal. من اسباب الفشل الكلوي الحاد، donc premièrement عندنا نقص في الترويه الكلويه، soit par obstruction، ça veut dire qu'il y a un caillou بلوكا الدم باش يوصل للكلى، soit عندك les états de choc، ça veut dire واحد كي عنده بروبليم كاردياك، soit la déshydratation. عندنا aussi اسباب تتعلق بغلق الطريق امام مرور البول بطريقه طبيعيه، منها تضخم البروستات، منها الحصى الكلويه aussi، لانه الرجوع البول الى الكلى يسبب الضغط عليها وراح يؤدي الى توقف الفلتره الكلويه. ثانيا عندنا الفشل الكلوي المزمن. الفشل الكلوي المزمن مرض يتمثل فيه خلل في الوظيفه الكلويه بصفه مستمره ودائمه على مدار سنوات. المشكل في المرض المزمن انه لا بليبار دو طون il est silencieux، ما يبانش حتى يوصل المراحل النهائيه او ما قبل النهائيه، مما لا يسمح في اغلب الاحيان باش نصوفيو لو ران. C'est vrai que les médecins ils font de leur possible باش يحاولوا يمنعوه، mais la majorité des cas يوصلوا l'IRCT، ça veut dire l'insuffisance rénale chronique terminale. من أهم الأسباب تاع l'insuffisance rénale chronique c'est l'HTA et le diabète. كما عندنا احنا في لا كلينيك عندنا سونتر دو دياليز، لا كازي ماجوريتي تاع الناس اللي عندنا لي دياليزي لا باثولوجي رينال تاعهم الكل، لا كازي ماجوريتي تاعهم لاش تي او لو ديابيت. سا فو دير تلقاه انسان كان عايش بطونسيون طالعه وكي تهضر معاه يقول لك نو نورمال نعيش بها 15 هو ما على بالوش باللي لا طونسيون هذيك 15 و 16 يمشي بها 5 10 15 سنه راح تضر له لي ران تاعو وراح تهلكو.
Du coup, لازم attention, لازم ديما تكون مريقلة، لازم تكون aux alentours de 12, 13, on peut tolérer jusqu'à 14, mais au-delà non. لازم يشوف un cardiologue ولا يشوف un médecin même حتى un généraliste يقدر يعطيه un traitement ويسويفي عنده كل شيء juste pour prévenir les atteintes rénales. La deuxième cause c'est le diabète. كاين ناس aussi يمشيو بالديابيت ومهملين الديابيت تاعهم ويمشيو بالديابيت يمشيو بالسكر 5 و 6 ونورمال pendant 5 à 10 ans من بعد يوصل للفشل الكلوي ومعاه aussi les atteintes oculaires, les atteintes rétiniennes ou les pathologies qui sont en rapport avec l'augmentation du taux de sucre dans le sang. عندك aussi la prise médicamenteuse. La prise médicamenteuse, les AINS, les antalgiques et quelques antibiotiques aussi, surtout les anti-inflammatoires, les يشكلوا خطر كبير على les reins, surtout les infections dentaires. On a l'habitude de نمشيو directement dans la pharmacie بلا ما نراجعوا الميدسان تاعنا بلا ما نراجعوا الدونتيست pour une douleur de dents تروح تشرب les AINS à répétition, ça c'est pas bien. أغلبية les patients اللي يوصلوا l'insuffisance rénale chronique راح يوصلوا l'étape terminale, ça veut dire هنا la fonction rénale حبست خلاص ولازم له يولي soit يدياليزي soit يدير عملية الزرع. بالنسبة للدياليز كما عندنا هنا في كلينيك الجزائر c'est des séances de 4 heures 3 fois par semaine. يجيو les patients avec un suivi médical rigoureux, avec un régime aussi. لازم الحمية تكون متبعة بطريقة صارمة. بعض الأطعمة ممنوعة. كاين une restriction hydrique, ça veut dire نقص في السوائل. Ou aussi il faut prévenir aussi les pathologies qui sont associées avec l'insuffisance rénale, surtout au niveau ostéo-articulaire. ختاما بعض النصائح اللي نقدر نردوهم لكم هي il faut bien تابعوا الديابيت ما فيهش اللعب، لا طونسيون ما فيهاش اللعب، les médicaments surtout les anti-inflammatoires, les antalgiques مسكنات الألم, quelques antibiotiques mais c'est beaucoup plus les AINS. لا بريز تاعهم بطريقه عشوائيه راهي تشكل خطر ولازم ديما تكونسلتيو الميدسان تاعكم باسكو هو يعرف واش من دوز يعطيك واش من ديوري يعطيك واش من دواء يولمك واش ما يولمكش. فوالا كان معكم دكتور رباش من كلينيك الجزائر. جيسبر نشوفوكم اون اوتر فوا ان شاء الله في الامان.